السلام عليكم جميعا ومساكم الله بكل خير. بإذن الله راح نسوي دجاج مشوي بالفرن مع خضروات. عندنا الدجاج قصينا الجلد الزايد منه وحطيناه، راح نحط فوقه ليمون. بسم الله. راح نحط ملح. بسم الله الرحمن الرحيم. وخل ابيض فوق الدجاج والملح والليمون. حطينا بيكربونات الصوديوم شوي، راح يساعد على ليونة لحم الدجاج، يصير لين. بعدين نغطيهم ونخليهم بالثلاجة. وهذا الدجاج بعد ساعتين نضيف ثوم بودرة. بسم الله الرحمن الرحيم. نضيف ملح. بسم الله. وشوي جوزة الطيب. بسم الله الرحمن الرحيم. فلفل أسود وبهار الكيجن. بسم الله. تقريبا نصف ملعقة صغيرة بابريكا المدخن. بسم الله الرحمن الرحيم. أضفنا على الدجاج والبهارات الماسترد اللي هو الخردل الأصفر. بسم الله الرحمن الرحيم. نقلبهم. خلطنا الدجاج وحطيناه بالصينية. نضيف زعتر أخضر زي ما هو. حطينا فلفل أسود فوق الدجاج، وحطينا الفلفل هذا ترى حلو ما هو حار. هذا بعد ربع ساعة. بسم الله. بعد ربع ساعة على درجة حرارة 190 نحط باربكيو صوص على الدجاج. بسم الله الرحمن الرحيم. ونقلب. قلبنا الدجاج وحطينا الباربكيو صوص. هذا الباربكيو صوص بالعسل، ولكن لك حرية الاختيار استخدام أي شيء تحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. للمرة الثالثة ندهن الدجاج باربيكيو صوص ونقلبهم. عليه الماشروم والهيليون اللي هو الأسبارغس، وراح ندخلهم الفرن.